الأزمة الصامتة بين المغرب وفرنسا كتمر بواحد الظروف غير طبيعية نتيجة عدة تراكمات. هذا الشيء تزاد الحدة ديالو خصوصا مؤخرا، وهذا الشيء اللي كشف طاهر بن جلون وهو كاتب مغربي. قال بأن من الأسباب ديال تدهور العلاقة بين المملكة المغربية وفرنسا أن الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون قلل من احترام القيادة المغربية ممثلة في الملك محمد السادس بعدم تصديقه بعد أن أعطاه كلمة شرف على خلفية قضية بيكاسوس. طاهر بن جلون تحدث عن مزاعم التجسس المغربي على ماكرون باستخدام برنامج بيكاسوس الإسرائيلي، قائلا أن الملك محمد السادس أكد لماكرون أن المغرب لم يتجسس عليه وأن ذلك ليس من أساليب الرباط، غير أن ساكن قصر الإليزي ماكرون لم يصدقه رغم أنه أعطاه كلمة شرف، وهي الكلمة التي تعطى عادة بين الرؤساء والملوك، وهو ما لم يعجب الملك محمد السادس لتنقطع العلاقات بين البلدين منذ ذلك الحين. اليوم العلاقة بين البلدين كتمر بواحد البرودة، كتمر بانسحاب عدة شركات فرنسية، كان آخرها شركة مختصة في البنوك، وغادرت التراب المغربي وقلت من المساهمة ديالها في البورصة. طاهر بن جلون قال أن ماكرون أوكل إثر ذلك لستيفان سيجورني المقرب من الرئاسة مهمة استصدار قرار مناهض للمغرب في البرلمان الأوروبي، وهو القرار اللي متعلق بشأن حرية الصحافة بالمملكة المغربية، مؤكدا أن ستيفان لعب دورا كبيرا في هذا القرار وكان من مهندسيه ليتم إدانة الرباط من طرف الاتحاد الأوروبي مؤخرا في هذا الإطار.